FM، الكلمة ليك. نرجعوا لحاجة اخرى، سامحني، ريتم المطربين النجوم اللي يجيو من برا، اسمع، ال 400 و 300 وال 200 ودشو. تعرف الفنان، انا تعرف قداش عطاوني عرض؟ 8 ملايين. نقول لك حاجة اخرى يا عبد الرزاق. 8 ملايين؟ 8 ملايين عرض. عرض جهوي والا؟ لا، عرض في سبيتلا، 8 ملايين عطاوني، مدعوم، 8 ملايين نعطيهم الفرقة ونقعد. كان باش نعمل عرض محترم، اللهم باش نولي نتلز، نعمل عرض نتاع عربون. سامحني، حاجة اخرى، انا تو في بنزرت في قصر المؤتمرات غنيت في حفله، اقسم بالله العظيم cachet نتاعي يقول لي قداش خديت انا؟ 30 دينار. تحت في فضلوا لي 30 دينار، قعدوا لي في ايديا بعد ما خلصت الفرقه، اللي هي جبت فرقه محترمه، بعد ما جبت معايا اسطنبالي، حبيت نعمل ambiance نتاع رمضان، بعد ما جبت معايا كورال اطفال خلصتهم، بعد ما جبت déplacement، sono، الدنيا، نلقى روحي 30,000 في ايديا. هذا حبيت نعمل انا عرض محترم. كان انا طلعت وجبت ستة من الناس وطلعت، راهو ما عادش مهرجان مدينه ولا مهرجان عرس، عربون في قصر مؤتمرات. Cap FM، الكلمة ليك.